السلام عليكم، j'espère راكم ملاح اليوم. donc كاع الاطفال اليوم دخلوا زعما الدخول المدرسي ساكين. ايوا اليوم صباح نط على 7 تاع الصباح باش نروح عند واحد l'ophtalmologue باش récupérer زعما علاج العينيه، باش نحوس على des lunettes reposantes parce que شوية عييت بسبب عييت بال micro gaming وكلشي، راكم فاهمين. donc الصباح كي نط على 7 تاع الصباح حسبوني اني راح نقرا، انا بالي بلي حتى نشبع اللحم باش ندخل خي حاله يا اخي. donc اليوم رانا عاودنا ولينا لكم Battlefield 1، نستناو في ال chargement كاع كيما دار. donc تعجبني هو like this. ايوا دروك you have lost connection. عيالك اللعبي يروح تو العب دروك والو كاع يخليك تدخل. wow، تشوف بالك والو والو كاع. yes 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 yes، خوف connecté حمبوك، الحمد لله يا ربي. donc le problème الكبير اللي هو comment avoir زعما باش ندخلوا كي شغل le mode هذا تاع Conquest. او 3 3 4 سيارات، what the hell. طيارتنا قتلنا، what. فريتهم لا تيز shit man. donc الحاجة اللي remarquيتها في le jeu c'est que ما كاش هذاك اللي reviveيك، هذا يقلحم راسك باش تحوس على واحد يجي reviveيك impossible بصراحة. هذه انا toujours بال classe تاع ال assault بال شنو activer turbo. اي صح طيب ايوا هنايا هي كاع. donc رانا عاودنا ولينا ديك الضربة تاع كي شغل كنت داير هذيك الضربة تاع ال casque. ايوا للاسف الشديد ما وليتوش كاع تسمعوا الاخر ال gameplay. سبوت نزيدو ال volume من Elgato باش تسمعوا غاية الغاية. et voilà تسمعوا مليح هكا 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 تحسن النوعية تاع les vidéos. alors غادي نattaquو C، normalement غادي نattaquو C parce que F ما كاينش كاع اللي راه فيها. واحد غير واحد راهي كنتو نعاود هذا بقرا هذه بقرا لا خاطي هذا الشيء اش من هكا. donc غادي نسيو malgré que مانيش كاع مع ال squad تاعي. ما كان ني بقراني عاودني والو، دواء خاوية كاع. donc الا قلنا هاد les headshots، donc كيما قلت لكم البارح كي درت هذيك العفسة تاع ال casque كلشي parce que les câbles شوية qualité، راكم فاهمين qualité تاع الخيرية هي شوية. oh my God ارواح كاع. oui اراها one shot. Set the charges. It's very easy. ما فهمتش les snipers وراهم هذوك. donc لحد الساعة ما ننزل مع والو والو، وليت شغل مثل الأطرش في الزف. come on man، ايوا وراهم دروك هذو les ennemis. واش صبحني غير ندور راني عييت هذيك فوتي كاش منها كاع عادي والله impossible impossible كاع. تمام ما شفتنيش جيت تقتلني كيما هكا. هلا صبرت نبدلو snipe، نديرو snipe بالك parce que قال لك ديرو snipe. روح سير روح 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 غير روح غير نحس الكرعي كيما الوالدة كامل الله يحفظها لي. هيا bon يا حسبته ennemi وما نجوش نجري. عارف هذا ما كي يصرى لك راه في بيه ولا snipe وراهم هاك ترى صاحبنا زين لا يقضى علينا صاحبنا مجد. مجد يا دينا خلاص. oh the fuck هاك منيتك تكومبي ضرب tank، هيا ضرب بيني نجي انا نطروليك ضرب tank. سبحان الله يا سيدي اروح ليا بلا ولا نجيك. هذا بنادم هذا بنادم شبا يديروا له دروك، شبا يديروا له الله يرحمه. او classe عميلك هارا مين جبتها؟ بيس سيدي طير خلا ضربوه. هذه طار تقولها والديه، طار تقولها والديه هذاك الشار هذاك. هذيك راه يتيري عليا، هذيك راه يتيري عليا. غل هذا. There's a shock trooper. خاصني ندير bayonet. طيب تعطيني oh لا لا راه داير يو كاين السيد داروا بيناتهم اوني كان انا ثاني قال لك عيبت الحق، عيبت الحق في يدينك. خرجت منا عطاوني الرخ كي شغل كنا في وسطهم يا دينك. Wow، what happened؟ هيا نهودو. وي the fuck، هاك فات زاد باراشيت ما نجيش نقلعها انا تما. راك منيتك نقل على Battlefield كيسموه Battlefield الكات. ارجع ارجع ارجع، هذا نهود معاك صاحبي، نهود معاك. هذه كاع ما كاش، هذه كاع impossible، ابو محال. ها والله في تشكيل طيب. ايوا عملنا. We have lost objective Duff. نهودهم واحدة واحدة خطوة محدودة. اوه يا كي طار. I believe I can fly. خلا دار بوه صح، طار يا ديني زعما شو ماشي طار، طار نيشان ويطلع. We have lost objective Freddy. شو طلقت عليه مبانب؟ ايوا فلافن باقي لها 81% دم. يا روح انت وطرد كاع دروك. à part زعما الا كان حطيت فوقك كاش طياره ولا تما راني معاك. ها حطنا جدك في كيف كيف اروح. ايوا حمود حمود او صابت كاع كيما هاكا تا. ارجع تشوف. ندوها ندوها ندوها. ايوا. We have lost objective George. والو هذا راه قال لك ما كان والو. صاي سيبو سيبو وين دينا هالاف غل هنايا جيني انا قاعد attaquer فيا. صبرتو est-ce que نجمو نطردقو l'auto زعما نحطو فيها des C4. Jamais سيتها في فرنسا ولا تشوف. هاني est-ce que نجمو نطردقو الهوا ديال واو. حفرت الهديم بوها سرب حفرتها الهديم. ها راه هذا واحد هو جدك. ها هو صاحبك ارواح موت. كليناكم كليناكم. هيا نربحو. هيا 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 بقينا 25 secondes. هيا هيا come on let's do this. لا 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 تلعبهاش. هيا هي هذيك درك شحال صامة. Oh hell. Yes. ربحنا جوي بصح score اسمح لي mais دمرت روحي يا ديك. Alors j'espère que هاد la vidéo عجبتكم. مبروك للطلبه النجباء تاعنا في الدخول المدرسي تاعهم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. Merci beaucoup، peace.